اليوم كان زيارة تاع الوزير، يعني نشكر كل السلطات على راسهم مديرية الفلاحة لولاية باتنه، وكان السيد الوالي لولاية باتنه ثاني يعطيه الصحة، نشكره على هذه الزيارة. هو ثاني عطلنا نفس جديد يعني في التدخلات نتاعو مع السيد الوزير. ان شاء الله يعني هذا في الخير اللي يعطي لنا بالك تكون استجابة فيما يتعلق بالطلبات نتاعنا. La salle bec à volaille avec une superficie d'une 21 959 mètres carrés. La salle bec à volaille, elle emploie aussi plus de 45 employés, plus de 45 employés avec l'administration et la production. حاليا ال produit تاعنا، donc احنا ال produit يجي من l'élevage، كي يجي من l'élevage على بالنا ال produit، الحاجة الاولى واش فيه تاعنا، يسمى على بالنا واش فيه، مش مريض.